صبحيتنا بتكمل، وللاشخاص اللي ما عارفين بعد شو بدهم يحضروا، شيف نادين قسيس معنا هلا تتحضر لنا مودرن جريك سالاد. موجود نادين؟ كيفك؟ ماشي الحال. سافا؟ يعني انا اوريدي شايف البصل والنعناع، ويعني سالاد بدها تكون فريش وبده يكون فيها كل شيء. خبرينا اكثر شو رح نحضر. اليوم عادة نحن بنعرف انه الجريك سالاد الباز تبعولها خس، خيار، بندوره، بنحط لها زيتون بقلبها وجبنة الفتة على الوجه، هيك نحن بنعرف الجريك سالاد العادية. اليوم لا، رح نعمل الجريك سالاد بطريقة مختلفة، اوريجينال، غير كليا ما نحن بنعرفها. اوكي. اللي حيكون الباز تبعولنا هو التوست المحمص، اوكي؟ يعني بنحط نحن توست، وعلى التوست رح بنحط اشياء، هلا بنشوف شو هن. اوكي، شكلها سلاد بس كمان على التوست يعني. مزبوط، يعني هي فيك تعتبرها انه هيك ميل كامل، لانه فيها الكربوهيدرات وفيها بالنهايه الجبنه كمان، يعني نحن عم ناخذ البروتينز وحتى البرودوي لاتيه من الجبنه، وعندك الخضره، يعني فيك انت تكتفي فيها هيدي كعشاء وخلصنا، يعني مش انه مضطر انك تاخذ شيء حدا. فاذا توست هلا على جنب رح نعمله. انا اكيد تحت الهواء شاويه باذنجاني، مثل ما لما نحضر الباذنجان للراهب او حتى نعمل بابا غنوج او الى اخره. فهون الباذنجان شويناها اكيد وفرمتها صغير. عندنا نعناع، بندوره مفرومه بوتي دي، بصل اخضر، بصل اخضر، وبشدد على هذا الموضوع. فرمت لانه بدي الخلطه ما تطلع كثير بس احمر، يعني بدي هيك يطلع بقلبها في لون اخضر. مزبوط. هلا اذا ما عندنا بصل اخضر في حد بصل عادي، بس عاده البصل الاخضر جوزيف بالسلادات احسن، لانه ما بيطلع ريحه، ما بيطعم مثل البصل العادي. اوكي. جبنه فته، زعتر، وهلا مفروض نتبل. هلا بتشوفوا شو رح نعمل. بدنا حامض وزيت زيتون ورشه ملح. اوكي، هول هن يعني الباز، كانه عم نعمل شيء بيشبه الراهي، بس انه ما فيها بقدونس، ما فيها فليفله، يعني نحن نشوف شو رح نعمل. ايه يعني أوكي؟ انا عم لاحظ انه باذنجان وبصل وزعتر يعني وجبنه، يعني تنشوف كيف الميكس رح يكون. اللي رح نعمله رح نحط بندوره. اوكي. نضيف لها الباذنجان. كم بندوره حطينا هلا؟ هول راسين. هلا انتبه، انا رح اعمل جاتين، يعني حتى جات هون وجات هون. اوكي. هول تقريبا 3 روس بندوره. اوكي، صغار، ما نون كثير كبار. هلا نحن بنشوف قد ايه بحاجه لكميه حسب نحن الكميه اللي بدنا نعملها. بس عاده كل حبه توست بدها تقريبا ملعقه كبيره وشوي من الخلطه ككل. اوكي. فاذا باذنجان هنجيب ملعقه، بندوره، باذنجان، بصل الاخضر. باذنجان بدنا نشويه. مزبوط، نقشره ونفرمه. اوكي. بدي رشه زعتر صغيره معه. ما رح كتر كثير لانه الباقيين بدي اضيفهم على الجبنه. اوكي، مش كل اللي شفناهم بالصحن تقريبا، حتى ملعقه صغيره. ملعقه. اوكي. ملح اكيد. يعني انا عم تبل تتبيلتي هون حتكون، ما حيكون في صوص على جنب. يعني هي اوريدي صوصتها منا وفيها اذا بدك. اوكي. اذا رشه ملح، زيت زيتون. على فكره تتبيلات السلادات بالاكل اليوناني كثير قريبه من اللبناني، يعني كثير عندهم باز زيت الزيتون اساس، حامض، يعني بيطلعوا من خبريه المايو، الليمون، عرفت، الموتارد، يعني كثير على الشرقي اذا بدك. هن البحر المتوسط كل البلدان بعتقد، لانه من زمان يعني كان عم بيتوفر عندهم اشياء معينه ما بتتوفر بغير بلدان، والعكس صحيح، فانتشرت من وقتها يعني الخبريه. هلا بنخلطه. حطينا زيت زيتون وحطينا حامض، رشه ملح، رشه زعتر، بصل اخضر، باذنجان وبندوره. هيدول ماشي فيري ايزي. هي التتبيله تبعولنا اللي رح بتكون محطوطه هلا على حبه التوست. بس قبل بدي احط ورقتين نعناع، هيك بنزين ورقه بورقه وبنحط بالنص البندوره. بس قبل خليني احط الجبنه، لانه الجبنه اللي رح اعمله رح اطحنها على الماشين. انا شفت الماشين قلت عم مش على الماشين كله مطحون ومظبط. هلا في اذا بدي ابرشها للجبنه، يعني حتى برش عادي كمان على الوجه، وفي اطحنها وحتى بكيس القرطاس، في قصه بورسيونات هيك جراندي وكمان احطها على هذه كمان بعتقد هلا تكنيك جديده نعملها، اذا بدنا نحط حيلا شيء مع جبنه كمان فينا نعملها بطريقه جديده. مزبوط. بالفرم
اوكي. وفته هيدي عادي يعني ايه فته العاديه، سبيسيال. فته العاديه مثل ما قلت لك رح ضيف لها زعتر. وعلى فكره فيها كمان اعملها بطريقه انه بقدر بايدي اعملهم هيك للفته، عم تعرفها هي فيري هيك هينه، رش لها زعتر واعملها بولات كمان. بقدر اكون عم اقدمها بشكل بول. اوكي. فاذا رشيت الزعتر عليها، وعلى فكره عندهم الزعتر والزيتون وزيت الزيتون دايما موجودين. ايه على اللبناني دايما موجودين. نحن عندنا اصلا بتعرفي الزيتون هلا كمان موسم قطف الزيتون وغيره، فالزيت عم نشوفه هلا كمان عم وين ما كان يعني. كمان حطينا قالب فته مزبوط بالماشين، ننطر حتى ينطحن حتى يصير اذا بدك مثل كريم. ما ضفت له شيء نهائيا، اوكي، بس الزعتر. نطحنها كثير منيح، بس بدنا ننتبه لشغله انه في انواع من الجبنه جوزيف بس تحطها على الماشين بتصير مي. اوكي يعني بتبقى كثير رخوه، فبدنا ننتبه انه نجيب الفته تكون شديده، يعني تكون فته مظبوطه. شفناها كيف كانت بالصحن، بعتقد بلوك شادي. بس بتعرفي نادين انا بستعمل الفته بكثير انواع، يعني بعمل ساور كريم بالفته، فينا بحط فته ولبنه بخلطهم. اوقات كمان بستعملها بهالطريقه كرمال الدبس للشيبس او وات ايفر، بنكون مظبوط بنعملها بطريقه تصير شوي ناعمه، بنحط لها حار، بنحط لها بهارات اللي بدنا اياه اكيد. صح. صارت كريم. هلا بطلت معروفه انها فته خلص هلا صرنا مضيعين لبنه فته. يا هلا بس قبل ما احطهم بكيس القرطاس خليني بلش هون حط النعنع. فاذا مثل ما قلت لك رح احط ورقه هيك وورقه هيك. نشيل هون من هون. على فكره شيء كثير طيب واوريجينال وبيتحضر على السريع. يعني البصل والنعناع طعمات طيبه كمان، يعني فينا نعتبرها حتى من الانتريه فرواد، يعني فيك ما تعتبرها سلاد، ابيتايزرز. مزبوط. وفينا نقدمها اذا عنا عشاء، عنا شيء كمان، لانه سهله التحضير، ما بدها كثير وقت. بس بدي اعطي بس شغله مهمه واساسيه ينتبهوا لها، انه لما نفرم البندوره نحطها شوي بالمصفايه حتى تصفي ميتها مزبوط، حتى ما تصفي كميه مي كثير كبيره على حبه التوست والتش. اوكي هي ما ننتبه لها، ونفس الشيء الباذنجان. اوكي اوريدي، لانه كنت بدي اقول لك في الباذنجان في كمان شويه مزبوط، وحطينا الزيت والحامض يعني، فهيدي شغله المفروض ينتبهوا لها. يعني بس لما نفرم او ننقي راس البندوره يكون هيك شديد منه جوسي حتى ما يكب كميه مي كثير كبيره. اوكي اوريدي عم نشوف البصل الاخضر انه قد ايه كيف عاطي فرق، يعني عم بتخيل لو بصل ابيض بنحسها شوي ما فيها لون. مزبوط ما فيها الوان. يعني رح اعمل الباقيين كمان. كمان فينا نعملها هيك اذا عنا شيء سريع، لانه ما اخذت معنا كثير وقت. يعني ما بدها وقت، بس خبريه شوي يمكن الباذنجان، شوي الباذنجان هيدا اللي بياخذ وقت صحيح. وشوف جوزيف يعني ماشي راسين بندوره اذا بدك حجمهم وسط مايل للصغير، مع 2 بصل اخضر مع باذنجانه وحده صغيره، ليك قد ايه عملوا كميه. مزبوط. يعني عرفت ما بدك حتى كميه كثير كبيره، وعن جد شيء كثير طيب، جربوها. هلا بعد ما حطينا الفته كمان ايه بعد مزبوط اوريدي محمسين، وبعد ما شفنا الفته شو بدها تعمل، بس يعني هن الاشخاص كمان فيهم يزيدوا شغله من عندهم، ينقصوا شغله، وهذا الحلو بالطبخ، يعني اللي عنده هيك ذوق شوي طعمه مزبوط بيقدر يلبي الشيء اللي فيهم يزيدوه هو يفرموا زيتون وعلى الخلطه يزيدوا زيتون، هيدا الشيء فيهم يعملوه كمان. بس انا لانه في الزعتر فما حبيت اخلط كثير الطعمات وزيت زيتون على الزعتر، حبيت انه الزعتر هو اللي يكون ظاهر ومبين اكثر. ما هو لانه كمان ما بدنا يكون في كثير طعمات ونصير نضيع. صح. يعني بالنهايه كمان بيقولوا الاكل ذوق. مزبوط.
فنلبي اشياء على بعضها بس ما نظلم شيء بشيء. مزبوط. لانه عن جد ساعتها بتخبص وبطل مبين الطعمه مزبوط شو هي او كيف او شو الباز تبعولها. ايه ما بتعود ظاهره. يعني نحن حطينا باذنجان، بندوره، بصل اخضر، صح، ورجعنا زدنا عليهم الزعتر والملح وزيت زيتون وحامض. اكزاكتلي كثير هينه. اكزاكتلي. هلا يلا هلا الجبنه. هلا الجبنه كمان عم بيقولوا لي بيلبق لها دبس الرمان. فينا اذا بدنا ما نتبل بحامض او نقلل كميه الحامض ونحط ملعقه دبس الرمان كمان مش غلط، بس انا لانه عم بعملها على التراديشنال واي يعني جريك فمشان هيك ما حطيت دبس الرمان. هون كل واحد هو كيف بيغير شو بيعمل ساعتها بتجي حسب بس صدقني يا جوزيف هيك لما ندوقها مع حبه التوست مع الجبنه عن جد هي الميكساج هيدا الميكساج جربوه عن جد شيء كثير طيب. هلا اجان نرجع بنذكر انه الجبنه ما ضروري نعملها بهالطريقه. صح، فينا نبرشها عادي. اوكي، فينا نبرشها فوقهم اذا بنلاقيها او نعملها بول او نعملها بشكل بول. يعني فينا هيك بايدنا او بالشوكه نمعسها نحط لها رشه الزعتر وبكف ايدنا نعملها بولت. اوكي. وفيكم اذا عبالكم هيك شوي تعملوها كمان على طريقه الشيف نادين، بنستعمل الكيس كرمال تكون شوي بريزنتاسيون ثانيه. هيك هون بتضيع شو هيدي كريم ولا جبنه؟ هي عاطيه شوي على كريم صراحه، رح ابرمها شوي للكاميرا تتبين، بس برزنتيشن حلوه. يعني اذا كان عندنا عزيمه او شيء ما بتاخذ وقت معنا. مزبوط. ما بدنا كثير انجريدينتس خطيرين، ما بدنا صح، وما بدنا اشياء فيها تفلسف كثير. وعلى فكره فيكم تعملوها كمان بال يعني الكنابيه الصغير، بس هلا اوقات بنلاقيه محمص. ايه بس بتكون هيك بورسيون، عرفت شو قصدي؟ يعني اذا بدنا نعملها هي كثير ما بدناش، بس اذا بدنا نعمل هيك شيء مهضوم واوريجينال على اذا بدك على الكيس او من عشيه هيك شيء على السريع، فينا نعملها هيك على الكنابيه الصغيره. هلا اذا ما جبناهم محمصين بنحمصهم بنشيلهم نعمل نفس الخبريه وبنحط جبنه على الوجه كمان بتطلع كثير طيبه كثير اوريجينال ومهضومه. عم نشوف يعني كمان كلهم عم بيقولوا لي هلا كله بده يدوق، كله بده يشوف، بس اوريدي يعني عن جد الريحه كثير طيبه. يعني فيها بشم عده روايح، النعنع والبصل وعلى فكره هيلثي جوزيف، يعني مش انه مستعملين اشياء فيها كميه فات، يعني حاطين ماشي نقطه زيت زيتون. اوكي خبز مين ما كان بياكل خبز بالنسبه كتوست، بس انه هي كباز ما فيها شيء فات بنصح او كذا. يعني فينا من عشيه نعمل هيدا الشيء وهيك نتعشاها كعشاء، حقنا يمكن بدو بورسيون ونحن مرتاحين ناكلهم وبيشبعونا وضميرنا كثير مرتاح. مثل ما ذكرت نادين فيها الخبز وفيها باذنجان، يعني فيها كل شيء بنعوزه من ميل من صح. هلا نحن عندنا سلاد، بس انه عم بشوف التوست وكذا ما كثير عم بحسها سلاد قد ما هي عم بحسها لحالها. يعني ايه عادي، يعني هي ميل لحال ومنك بحاجه انك تحط شيء نهائيا معه. اكيد هلا بنزين حسب كل واحد شو بده. نحن عم نحط نعنع. مزبوط. بس عن جد ما بعرف، يعني الاشخاص اكيد شايفين الشكل الحلو، بس اكيد الريحه كمان بالاستوديو كثير طيبه. هلا بندوقها نحن تحت الهواء وانتم حتدوقوها، انا دقتها اوريدي. هلا بتشوفوها تحت الهواء قديش طيبه عن جد. وهيدي فكره جديده، يعني لما يكون عاده ياما بنحتار انه شو بدي اعمل اذا جايين ناس، شو معقول اعمل شيء على السريع ما ياخذ كثير وقت وشيء اوريجينال ومهضوم. يعني كثير بنأكد على هيدا الشيء، وشيء كمان على جيبتنا يكون هين، يعني يكون ايزي. فهيدا عن جد من الاشياء اللي منا مكلفه وكثير مهضومه واوريجينال. وحتى اذا كمان مثل ما قلتي عندنا عزيمه عندنا شيء فينا نحضرها بتبين يعني اوريدي البرزنتيشن كثير حلوه. صح، بس في شغله بدنا ننتبه لها، انه ما نحط الباذنجان والبندوره قبل بكثير وقت على التوست حتى ما يتش معنا. اوكي، يعني نجرب قد ما فينا ناخر بالموضوع حتى بنحضرهم على جنب. صح، وبس قبل ربع ساعه ماكسيموم مزبوط بنحضرهم، بنحطهم بالصينيه وبنقدمهم كمان هيك، بيضل التوست فريش، بيضل كله ظابط. مزبوط. هلا ماشي، انا بس هيك عم بحط كم ورقه نعناع هيك كتزيين. وهلا بتدوقوها تحت الهواء وبتشوفوا لي وبتعطوني رايكم. اكيد.
لكن جريك سالاد مودرن، جريك سالاد مودرن لانه عم نعملها هيك شوي توست يعني فيها التوست، فيها الباذنجان. نحن عاده الجريك سالاد العاديه ما فيها باذنجان، وما فيها خس. يعني الاشخاص اللي ما بيحبوا الخس انبسطوا منها اليوم. هلا فيها بصل اخضر، عرفت يعني عم نعمل شيء جريك بس مش خس. مزبوط. هلا كنت عم فكر كمان بركي بدي مرق شيء كثير مهضوم كديسير، مش اليوم اكيد، بركي نهار الجمعه. نحن عاده جوزيف على اللبناني اذا بدك بناكل اللبن او اللبنه على المالح، بس شي مره اكلتها مع ديسير. ما بعرف انا ما كثير ما بعرف. سويت اند ساور. لا هي حتكون كانه نحن لما نحول اللبن للبنه، اول ما هيك يبلش يصفي ميته ويكون بعده رخو، وعليه بتعمل نوع من المربيات، شيء كثير مهضوم. هلا اعطيتينا حرقستينا لمرت الجاي. بس اليوم الجريك مودرن سالاد، باذنجان، بندوره، بصل اخضر، زيت زيتون، حامض، زعتر، صح، وفتة، صح، ورشه ملح اكيد. ويعني بعتقد مبينه واضحه شو بنعمل فيهم وكيف بنحطهم. ميرسي كثير شيف نادين. بعتقد هلا الاشخاص اخذوا هيك تبس، يعني صار عندهم شيء جديد بيقدروا يعملوا ويجربوه كمان بالبيت. وفيهم يرجعوا يحضروا هيدي الفقره وكل الفقرات كمان الطبخ وغيرها، كرمال يرجعوا اذا بدهم يرجعوا يشوفوا شو بدهم، كيف بدهم يعملوا او شو بدهم يقدموا. فيهم يتابعونا على صفحه facebook.com. رح نرجع نعطي هيك جوله سريعه على المقادير. باذنجان مشوي. اوكي، خلينا نبلش. توست اول شيء، توست المحمص، اذا عندكم اياها طريه بتشوها بالفرن وبتشيلوها وبتحطوها بقلب الجوت. باذنجان بده ينشوى يتقشر، من بعد ما يتقشر بينفرم بورسيونات، مش على الماشين حتى ما يصير كثير مي ويصير كثير، يعني بنفرمه بالسكين للباذنجان. بنضيف له بندوره مفرومه ناعمه، يعني مثل التبوله اذا بدكم او بوتي دي. بنضيف لهم كمان بصل اخضر، بس البندوره بدها تكون قويه، تكون فيرم مزبوط ومصفايه مزبوط حتى ما تكب كثير مي، صح. لكن الباذنجان، البندوره، بصل اخضر، نقطه زيت زيتون، رشه حامض، رشه ملح، هيدي التتبيله كلها سوا بتنخلط وبتنحط على التوست. اكيد انا حطيت نعناع من الميلتين، في تضيف زيتون، وبفضل هون يكون زيتون اخضر حتى ناخذ المروره منه، بينفرم وبينضاف لها، هيدا اوبشنال، نحن ما حطينا زيتون. بنرجع على الماشين، جبنه الفته بنضيف لها رشه زعتر، بنطحنها بتصير مثل الكريم مثل اللبنه. بكيس القرطاس عبيتهم وزينت فيهم وحطيت على الوجه النعناع. ميرسي كثير شيف نادين. يعني بعتقد الاشخاص رجعت اخذت فكره، لانه عم بيجينا طلبات كمان ما قدروا يتابعونا من الاول. نرجع بنذكر www.facebook.com/teleliban بيقدروا يشوفوا هيدي الفقره وغيرها كمان. ميرسي كثير لك شيف نجم. جريك مودرن سالاد، وهلا بندوقها تحت الهواء اكيد بنخبركم وبنكمل صبحيتنا. بريك وبنرجع.